Hello everybody, let's learn sounds of the letters. Let's go. The sound of letters A, A. Letter A, apple, apple. The sound of letter B, B, ball, ball. B, book, book. The sound of letter C, K, C, cat, cat. or C لو جه بعد الحرف الثلاث حروف الاي او الواي او الاي. في الحالة دي هننطق حرف السي اللي قلنا نطقه ك ك ك. في الحالة دي هننطقه ايه؟ سي لو جه بعد الحرف الاي او الواي او الاي. next letter D. D. The sound of letter D, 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 dog, dog. The sound of letter E. قلنا الإي مش بتعرف تسمع كويس علشان كده بترد وتقول إيه إيه إيه. يبقى the sound of letter E إيه إيه. The sound of letter F F fish fish fish. Sound of letter G G girl girl. The sound of letter H. صوت حرف ال H دايما نقول لأطفالنا الحلوين إن حرف ال H دايما بيحب الضحك، عشان دايما كده صوته يطلع ه ه ه ه. يبقى حرف ال H the sound of letter H ه ه hat hat. The sound of letter I E. حرف الاي لما شاف حرف الاي وقعت في النطق راح خد مكانها وبقى ايه؟ اي. يبقى حرف الاي the sound of letter I E. insect insect. The sound of letter J jacket jacket. The sound of letter K kite kite. The sound of letter L lemon. The sound of letter M man. The sound of letter N nine. The sound of letter O orange. The letter of the sound the P pen. The letter of the sound Q queen. هنلاحظ يا حلوين ان حرف الكيو دايما بيجي وراها حرف اليو، علشان كده نطق حرف الكيو بيبقى كوا. The sound of letter R rabbit. The sound of letter S sun. The sound of letter T table. The sound of letter U umbrella. عشان كده دايما يا حلوين بنقول على حرف اليو نوتشي بيضرب كل الحروف، عشان كده نطقه بقى ايه؟ يو The sound of letter V van. The sound of letter W warm. The sound of letter X fox. The sound of the letter Y yellow. The sound of the letter Z zoo. ما تنسوش يا حلوين تعيدوا الفيديو اكتر من مرة علشان اصوات الحروف مهمة جدا جدا عن اسم وشكل الحرف نفسه. يبقى صوت الحرف هو اللي هيساعد على نطق الكلمات بصورة صحيحة. وفي شوية نوتس كده مهمة جدا لازم تعرفيها انت كأم وانت كطفل لسه بتتعلم الحروف.
لو عملنا ميكس كده بين حرف وحرف يعني الحرفين جم مع بعض هنغير نطق الحرفين خالص وهيبقى لهم نطق تالت. تعالوا مع بعض هنعرف ايه نطق الحروف دي. let's go. يعني عندنا مثلا حرف الاس وحرف الاتش لو جم مع بعض هيتغيروا خالص زي ما احنا عارفين. صوت حرف الاس س وحرف الاتش لما يجوا مع بعض الاس والاتش هيبقى نطقهم ش ش. يبقى هما بيحبوش حد يتكلم خالص، بيسكتوا الحروف كلهم ويقولوا لهم ش ش. تاني حرفين لو جم ميكس مع بعضيهم كده الحلوين حرف السي وحرف الاتش لو جم مع بعض يبقى هيلعبوا مع بعض تحت الدش وهينطقوا ويبقى نطقهم او صوتهم هيبقى تش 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 تش. تالت ميكس يا حلوين هناخده مع بعض هو حرف البي والاتش. والبي نطقه او صوته ب والاتش ه، بس لما راحوا مع بعض حفلة عيد الميلاد بقى البي والاتش مع بعض بيطفوا الايه الشمع. زي مثلا فون فون. تالت حرفين معانا وهم حرف الدبلو وحرف الاتش. حرف الدبلو كان خارج فقالت له حرف الاتش خدني معاك يا دبلو نزور كل الحروف. قال لها تيجي معايا بس بشرط ما اسمعش صوتك خالص. قالت له خلاص ماشي انا موافقه. خرجوا مع بعض زياره لكل الحروف وبقى نطقهم حرف الدبلو لما بيجي في الكلمه مع حرف الاتش حرف الاتش بيختفي صوته خالص وبيبقى نطقهم واه واه. يبقى حرف الدبلو لما يجي معايا حرف الاتش يبقى صوتهم واه واه. بس لما وصلوا لحرف الاو حرف الاو ما عجبهاش الكلام ده وعملت ايه بقى؟ بصت لحرف الاتش كده وقالت له ايه يا حرف الاتش انت مش بتتكلم خالص كده ليه؟ انت لازم تتكلم. رد عليها قال لها ما حرف الدبل هو اللي قال. قالت له لا ما تسمعش كلامه خالص وكل ما تيجي عندي او تخرج معايا ونبقى مع بعض الغيه خالص حرف الدبل ما يتكلمش وانت بس اللي تتكلم. قال لها خلاص ماشي ووافقوا على كده. يبقى حرف الدبلو والاتش لما يحضر معاهم او يظهر معاهم بعدهم حرف الاو هنلغي خالص نطق حرف الدبلو والاتش هي اللي هيظهر ايه؟ هي اللي هيظهر صوتها. زي مثلا عندنا كلمة هو دبلو اتش او صوت الدبلو اختفى خالص وحرف الاتش هو اللي ايه؟ هو اللي ظهر. عشان كده هنلاحظ ان حرف الاو او حرف الاتش وظهر ايه؟ وظهر صوته بوضوح. يبقى دبلو اتش او هتبقى نطق الكلمة دي ايه؟ هو هو. اخر ميكس بقى بين حرفين الجي والاتش ودول هيظهروا لنا بحرف جديد او بصوت جديد. زي مثلا حرف الجي لما يجي معاه حرف الاتش هيظهروا لنا حرف الغين اللي هو اصلا مش موجود تماما في صوت الحروف. يبقى الجي والاتش لما ننطقهم هيبقى نطق الحرف الغين. نطق الحرف الغين زي مثلا لو عايزين كلمة غادة نكتب غادة يبقى هنبدأها الجي والاتش. يبقى حرف الجي لما تيجي جنب حرف الاتش يبقوا صوت لحرف الغين بس بشرط لو جم في أول الكلمة. طب لو جم في نص الكلمة حرف الجي والاتش في نص الكلمة زي مثلا عندنا كلمة رايت RIGHT رايت اللي هي صحيح لو جت معاها الجي والاتش يبقى الاتنين هيبقوا سايلنت ومش هننطقهم خالص وده طبعا بياخدوا صوت حرف الاي اللي جاي قبليهم. يبقى الجي والاتش لو جت في نص الكلمة مش في اولها هيبقوا ايه؟ هيبقوا سايلنت ملهمش صوت. طب لو جم بقى في اخر الكلمة هيبقى صوتهم ايه؟ هيبقى صوتهم ف زي كلمة لاف يضحك. ذا اند. كده خلاص هنكون خلصنا كل اصوات الحروف. اتمنى تكونوا فهمتوا واستفدتوا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني باللايك والسبسكرايب وكمان الشير وابعتوا لكل اصحابكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والى اللقاء. باي باي.